الفقر والجوع ينهش بالبشر، حيث لا قوانين ولا روادع ولا شريعة تحكمهم. المجتمع مقسم إلى طبقات، وأدناها طبقة الفلاحين الذين كان وجودهم مثل عدمه، وكانوا فريسة سهلة أمام المحاربين الأشداء الذين تملأهم الطاقة للقتال، ولا يوجد من يقاتلوه سوى هؤلاء المعدمين. حرفيا إن هؤلاء كان وجودهم مثل عدمه، لا هدف في الحياة يناضلون لتحقيقه ولا رغبة في العيش. وهناك أرض العلم والعلماء، حيث المباني الشاهقة تنتصب في المدن الكبرى، والناس تعمل وتعيش ضمن قوانين وتشريعات، ورغد العيش والجواري والموسيقى والترف والأموال الوفيرة. إنها حكايا ألف ليلة وليلة التي وصلت إلى الغرب عما يعيشه الناس في الشرق، فكانت حلما يراود هؤلاء الفرسان، وملاذا أخيرا لهؤلاء المعدمين، وأملا للبابوية الأوروبية لإحكام سيطرتها على الحكم بعد أن كانت على نزاع مع السلطة السياسية، وإخضاع العالم المتحضر بوحشية الغربيين، وتحقيق الحلم الديني المزعوم وهو السيطرة على القدس، المكان الذي ولد فيه سيدنا عيسى بن مريم عليه السلام وخرج منه، والمكان الذي يجب أن يحكموه هم لا الوثنيين، وهي الصفة التي أطلقوها على المسلمين لحشد الناس للقتال، وحققت كل تلك الفئات أحلامها، فأصبح العبيد الأوروبيين ملاكا للأراضي في القدس وطبرية وطرابلس وبيروت، والمحاربون باتوا ملوكا بعد أن فرغوا وحشيتهم على الناس، والقساوسة أحكموا قبضتهم على أوروبا وحكموا باسم الدين الذي صاغوه بأنفسهم. نكبة كبيرة حلت بالمسلمين الذين كانوا يعيشون حياة مترفة في ظل دولة مشرذمة ومقسمة إلى أجزاء، وكل جزء تحكمه شعوب وعقائد مختلفة، فقتلوا واقتتلوا بأنفسهم أكثر مما فعلوا أمام الحملات الصليبية الشرسة التي استسلموا لها بالكامل ولم يبدوا أي مقاومة. فكان الصليبيون يمرون على الممالك العربية ملوكا دون أن يشهروا سيفا، فكل ملك مسلم يريد لحكمه أن يستمر، والثمن هو أن يعقد السلام مع الصليبيين الذين دخلوا القدس، وقيل أنهم قتلوا أكثر من 70,000 شخص، وظلوا يذبحون بالناس 7 ليال ولم يتوقفوا عن القتل حتى وصلت الدماء للركب، وكانت الخيول تخوض في دماء أهل المدينة خوضا. وعندما انتهوا من القتل دخلوا الكنيسة يطلبون من الرب أن يبارك حملتهم الدموية. مع كل هذه الوحشية التي عاشها المسلمون في القدس، لم تظهر الممالك الإسلامية المتمثلة بالدولة العباسية والسلاجقة والفاطميين أي ردة فعل. أمام هذا العجز والضعف والوهن ظهرت مجموعة يمكن أن يقال عنها بلغة اليوم مجموعة إرهابية، وهم الحشاشون، فرقة من الجواسيس والقتلة كانوا يقتلون للذي يدفع أكثر وينفذون عمليات الاغتيال الخاصة بالقادة. وصادف أن من قتلوهم عبر التاريخ كله كانوا من الأشخاص الذين كان لهم تأثير كبير في إعادة أمجاد الدولة السنية، فأصبحوا يصطادون القادة الأقوياء لحساب الأضعف منهم حتى يبقوا في الحكم، وبذلك بقيت الدولة السنية مشرذمة وعرضة لأن تخسر المزيد من الأراضي في أي وقت. في ظل هذه النكبة التي عاشها المسلمون آنذاك، ظهر رجل من الموصل كانت قد هزمته الجيوش العباسية ضمن سلسلة طويلة من الحروب بين السلاجقة الأتراك والعباسيين. هذا الرجل هو عماد الدين زنكي، الذي تنبه للخطر الصليبي وتوجه نحو بلاد الشام، وكان يرى بلاد الشام فريسة سهلة أمام الصليبيين، لذلك رأى ضرورة في التوجه إلى هناك، وبدأ بضم كل المناطق الواقعة من الموصل وصولا إلى حلب. كانت الناس تدعمه في الخفاء بعد أن أيقظهم من سباتهم،
ضد حكامهم الذين أغرتهم السلطة وانغمسوا في الملذات، حتى قيل أنه المتسبب باليقظة أو الصحوة الإسلامية. كانت الرها أول مملكة للصليبيين في الشرق، فمن هنا بدأوا وانطلقوا حتى القدس، وهي المملكة الأولى التي أسقطها عماد الدين زنكي. ومع هذا الانتصار الأول للمسلمين على الجيوش الصليبية، أبدى الناس تأييدا كبيرا للقائد الإسلامي الجديد، ولكنه وفي ظل هذه القوة توفي عماد الدين زنكي. بدا أن كل شيء قد انهار وانتهى، فالمعنويات باتت بالحضيض والأحلام تبددت. وقبل أن يعم القنوط واليأس في بلاد الشام، التقط نور الدين زنكي راية أبيه بسرعة وأثبت جدارته، واستطاع منع الركب الإسلامي من النكوص. ليس هذا فقط، وإنما كان أجدر من والده في القيادة والحكم، فقد أظهر الرحمة للناس على عكس والده الذي كان شديدا ودمويا بعض الشيء. أيقن نور الدين أن الناس تحتاج إلى قائد عادل، وانغمس بالعبادات والتقرب من الله. ومن نور الدين بدأت فصول الجهاد الإسلامي تكتب، فكان الكتاب والخطباء والتجار والبسطاء لا يتحدثون إلا بالجهاد ضد الصليبيين الذين ما زالوا يحكمون قبضتهم على ساحل بلاد الشام والقدس. في هذه الفترة كانت الدولة الفاطمية تحكم مصر وتلفظ أنفاسها الأخيرة، وكان الحكم فيها منقسما بين ملكين، فلجأ كل ملك إلى طرف من القوتين المجاورتين. أحدهم لجأ إلى نور الدين زنكي يستعجله السيطرة على مصر، والآخر لجأ إلى الصليبيين ويعرض عليهم الدخول إليها بسلام. وأصبحت مصر آنذاك مفتوحة أمام الذي يصل أسرع من الآخر، فسارع نور الدين زنكي إلى إرسال قائد شاب مع عمه سيعيد الأمجاد وينتقم للأبرياء الذين قتلوا على مدار 100 عام على يد أخطر تنظيم عرفه البشر. فرسان الهيكل في مواجهة مباشرة مع صلاح الدين. الملك الناصر أبو المظفر صلاح الدين ولد عام 1138 في بلدة تكريت شمال العراق. ينتمي إلى عائلة كردية، وتنتسب هذه العائلة إلى عشيرة الروادية التي تنحدر من بلدة دوين الواقعة بالقرب من مدينة تفليس في أرمينيا. وينتسب الأيوبيون إلى أيوب بن شاذي، وهناك خلاف ما زال إلى الآن حول نسب الأيوبيين إن كانوا كردا أم عربا. أخذ شاذي ولديه وهما أسد الدين شيركوه عم صلاح الدين ووالد صلاح الدين نجم الدين أيوب، وخرج بهما إلى تكريت. عمل شاذي هناك في الوظائف الإدارية وتدرج فيها، ولما توفي خلفه ابنه نجم الدين أيوب الذي عمل لدى السلطان السلجوقي محمد بن ملكشاه. ويقال أن أيوب قد تشاءم بمولوده الجديد صلاح الدين، وبلحظة غضب كاد أن يقتله وهو طفل لولا تدخل أحد أتباعه الذي منعه من ذلك. بعد فترة ولأسباب أمنية هاجر الأخوان نجم الدين أيوب وشيركوه من بغداد إلى الموصل، ونزلا عند عماد الدين زنكي. وفي عهد ابنه نور الدين محمود زنكي أصبح نجم الدين أيوب واليا على بعلبك، والتحق صلاح الدين في خدمة عمه أسد الدين شيركو الذي كان مرافقا لنور الدين ومساعدا له. وسرعان ما لاحظ الزنكي قدرات صلاح الدين العسكرية والإدارية، فقربه منه وكان يستشيره في العديد من القضايا، ليكون صلاح الدين قد تربى بين أسرته وأخذ عن أبيه البراعة في السياسة، واكتسب من عمه شيركو شجاعته وبأسه في الحروب، فنشأ متشبعا بالدهاء السياسي. وأخيرا أخذ من نور الدين حبه للجهاد وكرهه للصليبيين الغزاة. أسند نور الدين للشاب الهادئ والمهذب صلاح الدين مناصب عدة في دمشق، وكان أهمها منصب رئاسة الشرطة، وقد قام بهذا المنصب أحسن قيام. وفي نهاية المطاف
أصبح صلاح الدين قائدا في الجيش. بدأت شهرة صلاح الدين تزداد بعد أن رافق عمه شيركوه إلى القاهرة عندما طلب الخليفة الفاطمي من نور الدين التدخل العسكري في مصر قبل أن يصلها الصليبيون. أرسل نور الدين الجيش وعلى رأسه شيركوه وصلاح الدين، وبعد سلسلة من المعارك تمكن شيركوه من أن يحكم مصر، وبعد فترة قصيرة توفي شيركوه ليتولى صلاح الدين القيادة ويصبح وزيرا لدى الفاطميين. خلال عامين فقط ألغى صلاح الدين الخلافة الفاطمية الشيعية وأعاد مصر إلى العباءة السنية، وأصبحت تتبع لنور الدين بالإضافة لكل من دمشق وحلب. عام 1174 كان عاما فارقا لدى صلاح الدين، فبعد وفاة معلمه وسيده نور الدين وتعيين ابنه الطفل ملكا جديدا، وكان هذا الطفل محكوما من الأمراء الزنكيين الذين بدأوا نزاعاتهم على السلطة، وكان صلاح الدين العقبة الوحيدة أمامهم. صلاح الدين هو الآخر كان يعتقد أن نور الدين كان يراه الخليفة المناسب له لاستكمال حلمه بإنهاء الوجود الصليبي، فخرج صلاح الدين على رأس جيشه واتجه مباشرة إلى دمشق وأحكم قبضته على الحكم، واستولى على حلب عام 1183 والموصل عام 1186. كانت إحدى مهامه العاجلة خلال هذه الحملات تقليص قوة جماعة الحشاشين الذين قاموا بمحاولتين لاغتياله، ثم مضى في تأسيس الأسرة الأيوبية التي حكمت سوريا ومصر واليمن. لكن حتى قبل التفكير في تأسيسها هناك عائق كبير وخطر يهدده في كل لحظة، واستكمالا لحلم نور الدين ومن قبله عماد الدين كان لا بد من إنهاء الوجود الصليبي. حطين وفرسان الهيكل. مع بدء الحملات الصليبية بدأ يظهر اسم فرسان الهيكل، وهي منظمة تأسست بعد 20 عاما من الحملة الصليبية الأولى التي أطلقها البابا أوربان الثاني من روما عام 1096، وتأسست معها كتيبة فرسان الصليب، وكانت الأقوى في الجيوش الصليبية، وهم مجموعة من 500 فارس فقط، ولكن كان بإمكانهم هزيمة الألوف. ويعود هذا الأمر إلى دقة التنظيم في اختيار أفراده وفق شروط معينة وتدريبات قاسية. في عام 1177 وقعت معركة الرملة بين صلاح الدين وفرسان المعبد، وألحق الصليبيون خسائر فادحة بالجيش الإسلامي. هنا أدرك صلاح الدين قوة الصليبيين وأن هزيمتهم ليست بالأمر السهل، وتحتاج إلى وحدة إسلامية جامعة وتخطيط متقن، خاصة أن الصليبيين متفوقين من الناحية الاستراتيجية لما يملكوه من أراضٍ ساحلية، وكانت هذه الأراضي محمية بالقلاع الحصينة. لذا بدأ صلاح الدين بتجهيز قواته وتوحيدها والقضاء على منافسيه في السلطة، واستغرق منه الأمر للقضاء عليهم 33 شهرا، بينما لم يحتج سوى 13 شهرا للقضاء على الجيوش الصليبية. في عام 1186 وقع صلاح الدين هدنة مع الصليبيين. هذه الهدنة لم تعجب أمراء جميع المناطق المحتلة، ومنهم رينو دي شاتيون أمير حصن الكرك الصليبي الذي كان يكره المسلمين بشكل كبير ويبغضهم، فتوجه مع قواته نحو قافلة تجارية كانت متجهة إلى دمشق، فقتل أفرادها وسلبهم أموالهم ونقض الهدنة. هنا كان صلاح الدين قد أتم تجهيزاته للجيش وينتظر الفرصة المناسبة للهجوم على الصليبيين، وقد هيأ له رينو دي شاتيون هذه الفرصة ليبدأ بشن غارات منتظمة على المدن الساحلية. وهنا بدأ صلاح الدين خطته لمنازلة الصليبيين، فعسكر في دمشق وانتظر حتى اشتد قيظ الصيف، واستغل الوقت في تجميع جيوشه وتدريب المتطوعين.
وبعد صلاة الجمعة في 26 من حزيران عام 1187 اجتاز صلاح الدين وجيوشه نهر الأردن إلى جنوب بحيرة طبرية، ثم رابط غربها عند قرية حطين لمراقبة الموقف وإرغام الصليبيين على المسير إليه في هذا القيض. عقد قادة الجيوش الصليبية اجتماعا لوضع خطة للحرب، وأجمعوا على الذهاب إلى صلاح الدين، وبهذا القرار كتبوا نهايتهم ووقعوا في الفخ الذي كان يرسمه لهم صلاح الدين، وأجبرهم على ذلك بعد أن هاجم طبرية وكان بها زوجة الكونت ريمون. وهنا انتقل صلاح الدين إلى سهل طبرية وسد جميع الطرق إلى الماء، وأرسل قوات خفيفة لمهاجمة الصليبيين في الطريق وإنهاك زحفهم. وعندما توقفوا ليستريحوا أرسل لهم قوات إلى معسكرهم عملت على إضرام النار في الأعواد الجافة لإنهاكهم وزيادة الجفاف عليهم. وفي صباح يوم الجمعة 4 من تموز عام 1187 للميلاد التحم الجيشان واستمر القتال حتى يوم السبت، وانتصر صلاح الدين في المعركة بأدنى جهد، وكانت تلك المعركة بداية نهاية للوجود الصليبي وكارثة عسكرية حلت بالصليبيين والمفتاح لبيت المقدس. ولم تكن معركة عابرة فقط، وإنما كانت معركة تحرير فلسطين. ولدى دخول الجيوش الإسلامية فلسطين سجل صلاح الدين موقفا تاريخيا لا ينسى، وذلك بشهادة الكتاب الغربيين في ذلك الوقت، إذ ضمن للصليبيين حياتهم وخرجوا من القدس بسلام ومعهم أموالهم، وهذا عكس ما فعلوه لدى دخولهم القدس. لكن الصليبيين لن يستكينوا لهذه الهزيمة القاسية والمذلة، لتبدأ أوروبا بتجهيز نفسها لحملة صليبية ثالثة وإرسال جيوش جديدة بهدف الانتقام. يتبع